أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، فما زلنا إخوة الإسلام نعيش مع كتاب زبدة الإتقان في علوم القرآن للشيخ الحسني، وهو كتاب مقتبس من كتاب الإتقان للإمام السيوطي. وما زلنا مع مقدمة هذا الكتاب، وهو قول الشيخ عن القرآن الكريم: فهو دستور الخالق لإصلاح الخلق. وقلنا دستور هي كلمة يعني حديثة، معناها القانون. يضع دستورا يعني يضع قانونا أو قوانين أو قواعد أو أسس أو أصول يمشي أو يسير الناس عليها. وقلنا أن الإنسان حينما يضع قانونا فالإنسان ناقص العلم، بل قليل العلم. وبينا أن الإنسان حينما يضع دستورا فإن هذا الدستور يكون على قدر علمه، وعلم الإنسان بالنسبة لعلم الله يساوي صفر. علم الإنسان بالنسبة لعلم الله يساوي صفر. فإذا ما وضع المخلوق قانونا أو دستورا فإنه كل يوم سيجد في هذا الدستور تصويب وتصحيح. كل يوم دستور ناقص. هذا النقص يحتاج إلى أن يصحح، فتجده كل يوم يحتاج إلى تصحيح وتطوير وكذا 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 كل يوم. لماذا؟ لأن الإنسان يضع القانون على قدر ما يعلم وعلى حدود ما يعلم، وقد يوافق هواه. الهوى يدخل، نعم. فتجد فريق يقول لك أنا علماني، فريق آخر يقول لك أنا ليبرالي، فريق آخر يقول لك أنا رأسمالي، فريق آخر، كل له فكر واتجاه، فيريد أن يضع هذا الدستور على الاتجاه الذي هو يميل إليه. والله خلق الخلق مختلفين، لم يخلق الناس على هوى واحد، لم يخلق الناس على فكر وعقل واحد، إنما الناس مختلفين. فكل من يدخل في وضع الدستور يبحث ما يوافق هواه، حتى وإن كان رجل دين فيختلف رجال الدين. من رجال الدين ما هو رجل معتدل، من رجال الدين ما هو رجل شديد، من رجال الدين ما هو رجل قد يكون نقول عليه يعني متساهل. كل يريد أن يضع دستوره أو قانونه على ما يهوي هو، أو على ما يهوى. يهوي يعني يسقط، لكن يهوى يعني يرى. إذن سنجد اختلافا كثيرا، سنجد دنيا تتحارب، دنيا تتساقط يوما بعد يوم. لماذا؟ لأن الدساتير ناقصة، لأن المخلوق ناقص. المخلوق يحتاج إلى من يصحح له فكره كل يوم. ولذلك لو أن الإنسان ألف كتابا، سبحان الله، إذا الإنسان ألف كتابا
تجده كل يوم يريد أن يصحح ويعدل فيه كل يوم. وحينما يكبر سنة أو سنتين ويقرأ يرى أشياء مختلفة، فهو ناقص متغير. ولذلك المؤلف دائما في نهاية الكتاب يقول لك: وإن كان هناك نقص، يعترف هو بأن هناك نقص، نعم، لكن الله حينما وضع الدستور وهو القرآن، الدستور هو القرآن، ماذا قال فيه؟ قال في أول كلامه، انظر، هو المؤلف يقول في آخر الكلام: البشر، وإن كان هناك نقص أو كذا أو كذا أو كذا، لكن الله عز وجل في أول كلامه قال: ألف لام ميم ذلك الكتاب، انظر من أوله، لا ريب فيه. الله أكبر. من قبل أن تدخل في هذا الكتاب اعلم أنه لا شك ولا نقص في هذا الكتاب. من في الدنيا يستطيع أن يؤلف كتابا وفي أوله، في أول الكتاب يقول: ذلك الكتاب لا ريب، لا نقص، لا شك فيه؟ لا يمكن أن تجد بشرا يقول هذا. ولذا أقول للذين يتهمون رسولنا صلى الله عليه وسلم ويتهمونه أنه هو الذي ألف القرآن، أقول لهم: عجبا لكم، وهل محمد صلى الله عليه وسلم يستطيع أن يؤلف كتابا يقول في أوله ذلك الكتاب لا ريب فيه؟ ولو كان محمد صلى الله عليه وسلم هو الذي ألف هذا الكتاب لقال للناس: أنا ربكم الأعلى. كتاب لا ريب فيه، كتاب لا خطأ فيه، كتاب لا شك ولا نقص فيه. لو كان هذا من تأليف محمد لقال صلى الله عليه وسلم: أنا ربكم الأعلى. كتاب ما يستطيع أحد أن يخرج فيه نقص في حرف. هل يستطيع بشر هذا؟ بل هو صلى الله عليه وسلم يقول لكم: إني أخاف، حينما قالوا في سورة يونس: وقال الذين لا يرجون لقاء نأتي بقرآن غير هذا أو بدله، قل ما يكون لي، صلى الله عليه وسلم هو يعترف، هو يقول لكم: ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي. انظر، ما يكون لي، ما أستطيع أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، صلى الله عليه وسلم، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. هو يعترف لكم ويقول لكم: أنا ما أستطيع أن أبدل حرفا من تلقاء نفسي. هذا الكلام في سورة يونس.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قل، وانظر إلى كلمة قل، ونحن قلنا أن هذه الكلمة فيها إعجاز. كلمة قل تكفي أن تبين أن هذا القرآن ليس من تأليف محمد صلى الله عليه وسلم، إنما هي ممن قال لمحمد قل. خطاب لمفرد، خطاب من الله عز وجل. قل، أي قل يا محمد ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، أنا ما أستطيع. أنتم تقولون هو الذي ألفه، وما زال هؤلاء الجهال إلى الآن يعني في شتى العالم يتهمون محمدا صلى الله عليه وسلم أنه هو الذي ألف هذا القرآن. أي عقل لكم؟ هو يقول ما أستطيع أن أبدل حرفا من تلقاء نفسي، بل الله يقول له هذا: إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف. عبد أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. ثم قال بعدها: قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به. ليه؟ فقد لبثت فيكم عمرا من قبله. انظر إلى هذا الكلام البليغ السديد العظيم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به. أنا مش مني أنا، الأمر ليس من عندي، أنا أتبع. ثم قال: فقد لبثت فيكم عمرا من قبله. هذه مشكلة، هذه تحتاج إلى فهم، إلى تدبر. لبثت فيكم يعني عشت فيكم، عشت بينكم عمرا. نعم، عاش 40 سنة قبله، يعني قبل نزول القرآن عليه صلى الله عليه وسلم. فقد لبثت فيكم عمرا، يعني عشت بينكم وأنتم تعرفونني حق المعرفة. 40 سنة قبل نزول القرآن. هذه السنين الطويلة، هذا العمر، قد لبثت فيكم عمرا. هذا العمر هل رأيتم أني كنت فيها كذابا؟ أني كنت مؤلفا لكتب ومؤلفا لآيات وقرأت عليكم قبل هذه السن، قرأت عليكم آية واحدة؟ كنتم تعلمون أن محمدا صلى الله عليه وسلم هو الصادق الأمين. أيظل 40 سنة صادقا أمينا صلى الله عليه وسلم، ثم يأتي في سن 40 ليصبح كذابا، ليصبح أفاكا، ليصبح مؤلفا لكتاب؟ ثم قال سبحانه وتعالى بعدها: أفلا تعقلون؟ أليس عندكم عقل؟ أليس عندكم عقل؟ أفلا تعقلون؟ كان يجب أن تعقلوا، كان يجب أن تفهموا أن الذي عاش 40 سنة ما ألف آية واحدة
لا يستطيع بعد سن 40 أن يؤلف هذا الكتاب العظيم الكبير الذي لو اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بسورة أو يأتوا بآية ما يستطيع، لو اجتمعت الإنس والجن. ثم الذي يكون بارعا في شيء، إنسان حينما يبرع، مثلا لو كان شاعرا كما اتهمتموه، قالوا شاعر، الشاعر هل ينبغ في شعره في سن 40؟ إن الشاعر أو أي إنسان يكون عنده موهبة، عنده كفاءة في شيء، إنما ينبغ من الصغر. النبوغ يظهر من الصغر، الموهبة تظهر من الصغر، ليس في سن 40. فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. إذن هذا القرآن لا يستطيع بشر أن يؤلفه، لا يستطيع بشر أن يأتي في أول هذا الكتاب ويقول لا ريب فيه، مش ممكن أبدا. إن كل إنسان ألف كتابا تجده في نهاية الكتاب يقول لك وإن كان هناك نقص. كل إنسان ألف كتابا تجده بعد سنة بعد سنتين يريد أن يغير وأن يبدل وأن يصحح وأن يطور في كلامه وأن يضبط في كلمات. لكن هذا القرآن العظيم ما تجد كلمة تقول لو وضعت كلمة مكانها لكان أحسن، أبدا أبدا. ولذلك قال سبحانه أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. طبعا لو كان من عند غير الله سنجد فيه اختلافات فيصحح ويبدل. وهكذا دساتير الدنيا، دستور المخلوق تجده كل يوم يحتاج إلى تغيير، وكل إنسان يرى فيه نقصا، لأنه كل إنسان عقله مختلف عن الآخر. ليس هناك إنسان في الدنيا عقله مثل الآخر أبدا، لا تجد هذا أبدا. كل إنسان في الدنيا له عقل مختلف. طيب إذن حينما يقول فهو دستور الخالق لإصلاح الخلق، نعم، نقول أن الله سبحانه وتعالى قبل أن يخلق الإنسان وضع له هذا الدستور، وضع له هذا الدستور. ولذا حينما تقرأ سورة الرحمن تجد الله سبحانه وتعالى يقول الرحمن، وبعدين علم القرآن، وبعدين خلق الإنسان. ولو كان هذا الكلام لبشر لقال أو لقدم خلق الإنسان على تعليم القرآن. الرحمن علم القرآن وبعدين خلق الإنسان، نعم، أي وضع الدستور. هذا هو الدستور قبل الخلق، نعم.
قبل أن يخلق الإنسان وضع له هذا الدستور العجيب الذي يصلح شؤون حياته كلها. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يفقهنا في ديننا، وأن يعلمنا سنة نبينا، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.